ما معنى اسم زينب؟ زينب اسم علم مؤنث وهو اسم أعجمي وبالتحديد يوناني الأصل، يعني الشجرة الطيبة ذات الرائحة الزكية، وأيضا يطلق على المرأة القصيرة مكتنزة اللحم السمينة اسم زينب. أما معناه في اليونانية هبة الحياة، وينطق في اليونانية زينوبيا نسبة لملكة تدمر في الإمبراطورية الرومانية. بالرغم من أن اسم زينب من أصل أعجمي ويرمز إلى ملكة قديمة من عهد الرومان، إلا أنه يكفيه فخرا وتشريفا أن من حملته كانت ابنة سيد الخلق عليه أفضل الصلاة والسلام، وأيضا زوجة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، لذلك فهو من الأسماء التي يحبذها الإسلام، كما أن الإخوة المسيحيون يمتنعون عن التسمية بهذا الاسم نظرا لأنه من أسماء أمهات المؤمنين وآل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. زينب هي الابنة المحبة لأبويها، مطيعة هادئة بارة بهم، لا تتخلى عنهم وتقدم لهم الكثير من التضحية والحب والحنان. هي البنت التي تحب الخير وتقدم يد المساعدة للجميع، ولا تشارك في جميع الأعمال الخيرية التطوعية التي تسعد الناس. هي تلك الفتاة الذكية الفاطنة ذات المواهب والفكر الصائب. من تحمل اسم زينب تتميز بالصبر وتحمل المسؤولية ويعتمد عليها، فهي صاحبة عزيمة وقوة، تمتاز بعفة النفس والكرامة، وهي من النوع الكريم الذي يعطي بجود وسخاء وتكره البخل والتقتير. مما لا شك فيه أن الطفلة تفرح عندما يتم تدليلها من قبل الأبوين أو أحد أفراد الأسرة، فهذا يمنحها السعادة والسرور. ومن أسماء دلع زينب زوزو، زيزي، زوزا، زازو، نونا، ناني، زيمبو، زينوبيا.